ساعة على الصباح. صباحكم عاد عليكم بالخير. وصلنا ابو ظبي اليوم ان شاء الله يا رب هيك كرمال حفلة راس السنة، انا والرائعة هيفا وهبي. مبسوط كثير، محمس، ان شاء الله يا رب هيك حفلة حلوة اليوم. ضلوا بخير. سيف، انه نحن عم نتحضر كمان لحفله مهمة براس السنة، انت والديفا هيفا وهبي. هي اول حفلة بتعملوها مع بعض؟ يعني الديفا هيفا وهبي ان شاء الله يا رب. لا والله مو اول مرة، هي ثاني مرة. ثاني مرة. ثاني مرة نحن ملتقين كذا حفلة وبالذات راس السنة نحن. فانا بعيدها اول شيء. انا كمان الا مبروك، اغانيها حلوين كثير. مبروك على الالبوم الحلو كثير، مبروك على النقلة النوعية اللي عم تصير بالموسيقى اللي عم تعملها، مبروك. من اول مرة شفتك حسيت الاغاني في اعظم منها لهيفا. طيب حسيت باني ايه عندها هول افيات دائما بتعملهم قوية. ان شاء الله تضل هيك بهمتها، بتجنن على كل الاصعدة. بتمنى لها كل خير، ويعني ناطر نعمل حفلة حلوة مع بعض. انا كثير حاس حالي غلط انه انا هيك عم بحرك، بس انا اسف. انا عشان هيك شرحت لكل المشاهدين. Rabih-san, bonsoir, أهلا وسهلا فيكي. Good luck in everything you do. I love you. فوق لنفسك فوق، بكرة الموت يعذب قلبك وتدوب من الشوق.